هسه راح افلش هاي البلوكات كلها قدام عينكم، تعالوا. اليوم عندي هاي البطاقة اريد اخلي بيها اشتراك 50,000 دينار. تعالوا انا وياكم خلي نشوف ايش قد يعطونا ب 50,000 دينار. تعالوا. اول شيء تاخذ البطاقة من عندهم، يعبوا لك اياها اما ب 15 لو ب 30 لو ب 50,000 دينار. ابو ال 15 يعطيك 25,000 دينار اشتراك، وابو ال 30 يعطيك 90، وابو ال 50 يعطيك 200,000 دينار اشتراك. واذا ردت تشترك ب 100,000 يعطوك العاب 450,000 دينار، وتبقى مدى الحياة هاي البطاقة يمك ابد ما تنتهي، وتقدر تاخذ هديه منها قبل ابو ال 100,000، وابو ال 50,000 لا، اسمه يدخل قرعه، احتمال تحصل على الهدية. هسه تقولي الهدية شنو؟ خلاط، اوتي، heater، وهدايا اخرى موجودة عند مدينة العاب اسمايلان. تعالوا خلي شوية نشوفكم الاجواء الموجودة. تقدر تشترك بهاي البطاقة وتلعب اي لعبه يعجبك. هذا الطابق للاطفال وبيه هواية العاب مثل ما تشوفون عوائلنا واهلنا.